السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحبايب ديالي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اموركم بخير؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال انتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. وكيف ما العادة نبداو بالصلاة والسلام على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا رب العالمين. دابا خوتي، داك النهار، شوفوا انا نقول لكم شنو واقع لي. مشات نوال، كانت هنايا صديقه ديالي، ومشات ياك، ودعتها عاوتاني، وبقى كيمشيو كيقسموني من القلب ديالي، قسما بالله. كتكوني مولفه الشخص، سبحان الله، وهذا كيخليو بلاصتهم. وليت ودعت زهره مسكينه ذاك النهار. زهره نهار اللي ودعتها ما شاركتش معكم الفيديو، ما درتش كاع فيديو حيت كنت مزروبه. دابا ناديه مسكينه جيت نسلم عليها، وكانت خلات لي شي ماعن، كانت خلات لي قصريه ديال المغرب. بعد انا ما عنديش قصريه ديال المغرب، قلت لها فين ما كنبغيو نديرو كسكسو دائما محقوره، ما عنديش كاع القصريه ديال الكسكسو، وقالت لي مسكينه نخليها لك، وخلاتها ليا. نمشيو نشوفوا شنو خلات لي ناديه ونسلم عليها مسكينه ونودعها، الله يديهم على خير يا ربي. وانتم معايا، جينا انا وزنوبه، هيا معايا زنوبه، كان زنوبه كاع كتب على شاده ليا في الحوايج ديالي. دخلنا غالبا ما خدينا شي حاجه. ايوا سيدي، ودابا خليكم معايا خوتي حتى الاخر ديال الفيديو. على خير البنات. البارح ما كملتش معكم الفيديو ملي مشيت عند ناديه وجيت اخوتي، حيت جبتنا عند ناديه، لقيت ناديه جاب لي بزاف ديال الحاجات اللي كنت انا بصح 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 كانت خاصني، بحال القصريه. انا ما كانش عندي قصريه، ولكن فاش كنبغيو ناكلو كسكسو كتعجبني الماكلة في القصريه هذه. جبت القصريه، البرمة وكسكاس، براد. براد انا شو على حسب الضياف زعما اللي كيجيو عندي. وانا ما كنشربش كاع اتاي، انا ما كنشرب اتاي لا مغربي ولا تركي، انا مهنية راسي من اتاي. فكيضحكوا البنات خويا، كيضحكوا البارح. قالت لي شوفي، قالت لي راه عطيتك البرد وعارفك ما كتشربيش كاع اصلا. قلت لهم هادشي اللي عطا الله. ودابا خوتي، من بعد ما صيفط زين بالمدرسه، انا لبست حوايجي تا انا وخديت شوية فطرت وخارجه. باش عندنا البرد، الله الا البرد اخوتي، البرد و الضبابه طايحه. داز رقم 3 لقيتو فاتني، ما عرفتش فيه. دابا نتسنى تيجي الاخر الثاني. وهانتوما معايا الحبايب ديالي. بالنسبة للناس اللي قالوا لي الصوت ديالك مبحبح، راه من العيا. ويا خوتي، من العيا الصوت ديالي مبحبح، عندكم الصح. اش غديروا؟ العيا، هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي عطا الله اخوتي، اش غنديروا؟ ضروري الا ما جا لهاد الحياة الا ونشقاو، الا ما يمكنش عاد تجلسي زعما وتابعك شحال من حاجه. ايوا الله يسهل علينا يا ربي، بحقنا ما كنتمناو كنا يا ربي الحبيب. وشكرا للبنات بزاف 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 اللي دائما نبقى نشكركم في فيديوهات، ديك التعاليق ديالكم الزوينه، قسما بالله لا شحال نقول لكم. الاخ، واحد الاخت سميتها شهرزاد، شكرا لك بزاف شهرزاد، انا عارفه كتتابعني بزاف، كتشوف كاع الفيديوهات ديالي دائما. مسكينه كتقول لي دائما، كتقول لي فاطمة وتعطي الراحة شوية لراسك وبارك عليك من تماره وهذا. والله اخويتي ما كرهت، قسما بالله ما كرهتش، ما كرهتش ما كرهتش ما كرهتش، ولكن راه ما عندي ما ندير اخوتي، راه الخدمة هي هذه الخدمه، وعندك وليدات تبعك مدرسه وداكشي، ضروري ما خصك تجتهدي على قبل وليداتك. وملي يكون عندي شي وقيته كنجلس نرتاح زعما. دابا غير هاد الشهور هادي اخوتي، ولكن ان شاء الله غير نقاد الدار ديالي صافي، نقاد الامور ديالي، ديك الساعات ان شاء الله يا ربي الحبيب رانا غنولي ندير سميتو صافي، نبقى نرتاح شوية يعني السبت وحاد، ونقدر ناخذ شي عطله نرتاح فيها، حيت عندي الحق انا ناخذ عطله. يعني في حتى هادي انا ما خديتش كاع العطلة ديالي، في خبركم انا كاع ما خديت. كاع الناس اللي خدام معايا خداو العطلة ديالهم، انا ما خديتش. واحد 23 يوم خصني ناخذها، ولكن ماشي دابا، بغيت ناخذها انا يعني في شي وقت اللي نكون باش نخرج بنتي شويه، تكون بنتي حتى هي عندها العطلة باش نرجعها، ماشي انا ناخذها ونبقى جالسة في الدار، حيت اصلا انايا يقولوا يعني هاد عام ونص كلها غير الخدمه، ما جلستش نهائيا، ما خرجتش كاع حتى شي بلاصه. ان شاء الله باقي الخير لقدام ان شاء الله يا ربي الحبيب. فقلت خليني اخوتي نحيد على الدار نقاددها ونقاد كاع المسائل ديالي. انا داك الفورنو ما جانيش في البلاصة ديالو في الكوزينه، حتى هو باقي شوية مشاطني. فشنو قلت؟ شنو غندير؟ غادا نبيعو وغناخذ شي فرن اخر يكون صغار من انا. الفرن اللي كان عندي في الدار الجديدة هو فرنو مع الفران ديالو كبير، ما تخشش ليا في البلاصة في الكوزينه. وبقات اخويا بقات اخوتي مدايرني مبرزطني، يعني حاطاه ما داير بيه حتى شي حاجه. ايوا قلت ان شاء الله يا ربي الحبيب، علاش لا ما نديرش سميتو ما نشريش واحد اخر، علاش لا؟ درت الناس كلشي غادي للمدرسه، اللي غادي يخدم. شوفوا الاجواء كيف دايرة. وحاجه اخرى، الناس كيقولوا لبسي بزاف فاطمه، ديري شي شال فوق الشال على راسك. اخوتي راه ما كنقدرش، ما كنتحملش كاع يكون عندي جوج شيلان بحال كندير واحد فوق. انا عادي عندي شيلان سخان، ولكن ما كنديروش فوق الشدانه، لا حطيت نحطهم على كتافي وصافي. كنقنط، ما نقدرش ندير جوج زيوف، كنقنط بزاف اخوتي. داكشي علاش كنديرها واحد. راه هو اخوتي هاد الايام ديال البرد، واخا ديري اللي درتي ولا كيدخل مع العظام. الناس باقا ما كملت لكمش، راه كنهضر معاكم ومشات ليا نهضر، لا مشات ليا التليفون كيصوني وعليها طفيت الكاميرا. فقلت لكم واحد الخالة كتبت لي، الخالة زينب، تحياتي ليها وشكرا ليها بزاف بزاف. هي ماشي غير المتبعة ديالي ولكنها قريبه ليا بزاف في الواتساب، كنهضروا بزاف انا وياها. الخالة نزهه بزاف ديال الناس اللي عزاز وغاليين بحال وجهكم اخواتي، كيهضروا معايا في الواتساب، كنتواصلوا، يسولوا فيا. فقالت لي فاطمة دابا عاد فهمت يعني كيفاش زعما القانون ديال تركيا، وعرفت ديك الناس كنت تقولي لهم بلا ما تهضروا، حيت بصح شي ناس كانوا كيهضروا غير في الفراغ، يعني كانوا كيهضروا وكيفاش غادي ما غتاخديش اقامه، ما غتاخديش الجنسيه، ما غديريش. كنقول لهم راه خصكم تجيبوا لي شي دلائل بان ما ناخذش هذا الشيء هذا. انا ما كنسمعش ما تاخذوا شي حاجة. انا ايماني في الله قوي، ومتاكده ربي الحبيب غادي ينصرني واحد النهار، والاوراق ديالي كلهم قانونيه. فعلاش غادي نخاف انا ما ناخذش جنسيه؟ وعلاش غادي نخاف ناخذ انا اقامه؟ انا ماشي مهاجرة يعني جيت درت شي حوايج غير قانونية. فهادشي علاش كنقول لكم اخوتي، اي واحد يعني حتى شي وحده ما تخاف، ربي كبير. واللي عندها وليداتنا في تركيا وطلاق تلاقاها طلق وكتاخذ اقامه وكتاخذ جنسية، اللي كان عندها وليدات تاخذ جنسيه، حيت الوليدات كيعاونوك في بزاف ديال الحاجات، كان وليداتك متجنسين تركي. وهذا الشيء اللي كان اخوتي، الحمد لله، هادشي كله بفضل الله وربي حبيبي كبير ما كيخلي حتى شي واحد. دابا اخوتي هو جد الموش، غنركب فيه وغنمشي ومن بعد نكملوا الفيديو ديالنا. اصبح عندنا الضبابه اليوم، شي حال مضبب. الحبايب ديالي، اليوم خرجتكم معايا باش تشوفوا الحديقة اللي كاينه قريبه من الدار ديالي. ما انا قريبه من المطار الجديد، الطيارات ما كيحبسوش تبارك الله، غادي جايين بشوية ماما. وراه تزين خرجت البسكليت ديالها معاها، خرجت البسكليت ديالها حتى هي معاها، جاية تلعب فيها وخلاتها لي انا، لعبت فيها شوية وعطاتها لي انا نشدها. هنا كاين اخوتي واحد الواد، نتوما تسمعوا الماء كيهبط، شوفوا كاين الماء كيهبط من هنايا. وحديقه كبيرة للشوا لكلشي، عرفتي، واعرة واعرة واعرة. خرجنا انا وزنوبه والخاله وفاء، وقلت نصور لكم شي لقيطه. هاد الحديقة كبيرة اخوتي، كبيرة كبيرة تبارك الله، وكلها خضراء، فيها الالعاب ديال الرياضه، فيها الالعاب ديال الدراري الصغار، فيها باركات، فيها اي حاجة اي حاجة. يعني الوليدات كيستمتعوا هنايا وكيلعبوا. خرجتهم نهار الحد، يعني كاينه فين يلعبوا. كاينه هاد الطريق اللي فيها حنا دابا، وكاينه الطريق في الجهة الثانية عاوتاني كتقاطع في القنطرة. هاد القنطرة كاينه من فوق كيدوزو الطوموبيلات، كاين chantier. ومن هنا خوتي كاينه سميتو، مبغاش نشد لكم انا الخالة وفاء وزينب، ولكن هما كيتمشاو بشوية حتى هما عجبهم الحال. راه كاين البرد اخوتي، راه كاين البرد ولكن ما كاينش داك الريح. هو كاين البرد ولكن ما كاينش الريح، ولكن الحمد لله الجو زوين. فقنطنا الحمد لله يا ربي، لا قنطت حتى ربي الحبيب. ولكن غير مع حنا ما كنخرجوش بزاف هاد الايام هادي، مع الرحيل مع الشغالات بزاف، كانوا عندي بزاف ديال الضغوطات فما خرجتش كاع. واليوم قلت البارح قلت لازم نخرجوك، ما خرجتهاش. واليوم عاد قلت لهم تعالوا نخرجوا شوية نتمشى. فطرنا خوتي ومع هذيك 12 خرجنا كنتمشاو، عجبنا هنا الجو، خرجنا غير اتاي معنا، خرجنا شوية ديال خرجنا خوتي. شوف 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 الاجواء، الاجواء هنا البني كله جديد، كله جديد. كاين سوق، كاين مستشفى، كاين مدارس، عرفتي. واكثريه هنا فيهم العرب وفيهم يعني مختلط، فيهم الاتراك والعرب. واش المنظر ديالهم شحال زوين هنايا. Gel gel mami gel. Gel yavrum. شكرا بزاف، عطيتيني وريده. هلا حبيبه، وري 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 البنات، قول لهم السلام البنات. شوف، عطاتني زين، عطاتني وريده، شكرا بزاف. وريهم الحنة ديالك، وريهم الحنة ديالك. اوه، وري اليد الاخرى، اليد الاخرى. عرفتوا يا خوتي، زينب محمقه الحنه، ومن شحال هادي وتابعنا الحنه. ونهار اللي كانت ناديه قالت لي، ام فاطمه، ناديه قالت لي تعالي خليت شي حاجات هنايا، اجي خديهم. مشيت ناخذهم، لقيتهم مخلي لي حتى الحنه. والبارح عرفتو زينب مشهيه مسكينه الحنه، من حنيتها في المغرب وكتعجبها، تحماق عليها، ما كتعجبش الريحة ديالها، كيعجبها اللون ديالها، ما كتعجبهاش الريحة ديالها. قالت لي ماما، قلت لها، قالت لي راه هاد الحنة هادي بغيتك ديريها لي اليوم السبت، حيت انا ما قارية، زعما عندي عطله وما نخسرهاش كاع. ونض ليها ودات لها الحنه. قلت لها واخا بنتي، طلبتي راسك رخيصه، حتى حاجة ما تغلى عليك زين. واخا العيا وشوية ديال الضغوطات كاينه، ديال ماشي الضغوطات وانما كاينه الشغل، تنقي الجري كاع مكثره ليا الخدمه. زاد اخوتي هذيك الكوزينة ديالي، انا عندي مطبخ امريكي، يعني الكوزينة مع الصالون، ما جانيش فيها الفورنو، الفورنو والفران ما جاونيش فيها ديالي، جاو كبر من البلاصه. فدابا هضرت معاهم الدار يجيب ليا فرنو من عنده وفران، حيت هو خصو يكون دايرهم تما، حيت اي واحد كيكري شي واحد خصو يكون داير الفرن في الدار والفران. البنات اللي انا في تركيا راه عارفين هادشي هذا. ويا خوتي، دابا انا كنوريكم هاد المناظر الزوينة وكنهضر معاكم، وغادا نقلب لكم الكاميرا ونهضر معاكم. نقلب الكاميرا وغنوضح اخوتي شي تعاليق كيجيوني مؤخرا، حيت بزاف ديال الناس شي متبعين شحال هادي، شي عاد دخل دابا كيتفرج فيا، يمكن ما عرفنش بزاف ديال الحوايج، فمن حقهم يسولوا ويخليو التعليق ديالهم. انا اي تعليق على راسي وعينيا وكنجاوب كلشي، قلت لكم اي واحد كنجاوبو. دابا خوتي هاد الحديقة بقات حتى لهيه ياكو، الدار ديالي راه القدام. ودابا غندور لكم الكاميرا. دابا الحبايب دورت لكم الكاميرا، حيت كنت قالبه الكاميرا، كتنوريكم هاد المناظر الزوينين وهاد الطبيعة الخلابه. عرفتوا واحد المنظر شحال زوين هنا، عجبتني بزاف بزاف هاد الحديقة ولا خوتي اللي عجبتني، فنه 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 وكبير. عرفتوا رحنا تمشينا، والله اخوتي ما مازال ما حديناهاش، وباقا القدام عاوتاني ما حديناهاش كاع. قلت نهار اخر عاوتاني وليت تنضربوا فيها شي دوره، علاش لا. فجيت نجاوب صحاب التعاليق على الاقامه، ما الاقامة الاقامة الاقامه. وعباد الله وعباد الله، واش هادشي ما بغاش يدخل لكم الراس؟ عجبني واحد التعليق وواحد الخالة عاوتاني جاوبتهم، جاوب بزاف ديال البنات جاوبوا واحد التعليق. كل مرة كتجيني تقول لي واه شنو درتي والاقامة ما يمكنش تاخذي اقامه. علاش اختي؟ نقول لك انا علاش ما يمكنش ناخذ اقامه. لكن نقول لكم اي وحده اجنبيه، واخا تكون شنو ما كانت الجنسية ديالها، عندها ولد مواطن تركي او بنت مواطنه تركيه، من حقها تاخذ اقامه عائلية. على قبل بنتك تاخذ ديك الاقامة عائلية. هما كيخيروك، بغيتي تاخذي عائلية تاخذيها، بغيتي تاخذي انسانيه تاخذيها. ف شي وحدين خلاو تعاليق قالك لا ما يمكنش تاخذي والعائليه حتى طلقي. واخا طلقي، هادشي شرحتو لكم من الاول، واخا طلقي. سمعت واحد البنت خلات واحد التعليق قالت لك لوسها محامي، واخا كتطلقي كتاخدي حيت بنتك مواطنه تركيه. كيفاش عاد جلستي في واحد البلاد وانت ما عندكش اقامه؟ كيفاش عاد تعيشي فيها وانت ما عندكش اقامه عائلية؟ يعني هادشي مستحيل. ف كنقول لكم انا ما كيهمنيش وما مضطرش نشرح لشي واحد. القانون قانون تركي، هذاك اللي كيهضروا هذاك غير باقي فيهم الحال مساكن. حيتاش شنقول لكم، الله يهدي ما خلق وصافي، بلا ما نهضروا في هادشي هذا، هو تخربيق بزاف. وانا والله اخوتي ما مسالياش لهادشي هذا. قلت لكم انا مركزه غير على حياتي، ومركزه قلت لكم غير على خدمتي وعلى وليداتي، حتى حاجة ما كتهمني. وكملوا شنو يقولوا الناس، انا كيهموني الافعال ماشي الاقوال. انا لا جيت تقول لي شي حاجة غير خليها خليها عاد تنفعوا، داك اللي يقولوا لي خليوها في كرشهم، زعما شبعهم. الاقامة كتعطى خوتي اقامه عائلية حتى ولو كنتي عطلقي كاع كتاخذ الاقامة العائلية. افندم ها واخ كنصور فيديو كاع مشكو. زينب قامة سنور داوتو تلياتكم وفاء، تلياتكم شي طريق طلع الفوق، تليا كان شي طريق. غيكون الطرق. انا باقا. كيسولوني بغاو يطلعوا، بغاو نمشيو للسوق وكيقولوا لي نطلعوا من هنا. قلت لهم حتى لقدام راه باقا طريق، باقا نطرق للقدام. وهاديك الساعات باغا نمشيو للسوق. اليوم كاين السوق في هاد البلاصة في كاري انايا، كاين السوق اسبوعي كيكون بالحد وكيكون بثلاثة. واحد كيكون بالحد كيكون ديال الحوايج، واللي كيكون بثلاثة كيكون ايوا واش قال الفنكوسه ديالي هاد راه جالسة حماقت حماقت على هاد الربيع، جالسة تجري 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 واحد الليل من لعبه البسكليت. اجي بنتي اجي. هادشي اللي كاين اخوتي، انا يكفيني ايماني في الله قوي وواثقه في ربي الحبيب ونيتي زوينة، فربي عمره ما يخيبني الحمد لله. هذا اهم شيء، وهذا الشيء هو اللي مقويني ومخليني يعني ما قلت حتى حاجة ما كتفشلني، حتى حاجة ما تفشلني. هيا هضره جالسة الخالة زين مشكورة ليها بزاف، اللي هي الخالة زين اللي هي صديقه غالية بزاف، صديقه ومقربه ليا بزاف، كتهضر معايا في الواتساب، كتابعني في اليوتيوب، فانا ما مضطراش نشرح لشي واحد كيف ما قلت لكم. وقالت لي عياهم يفشلوا فيك، عياهم يقولوا لك لا وما تقدريش، ولا معاونها شي واحد. هذا بالعكس معاوني ربي الحبيب، وربي الحبيب اللي مقويني وعطني هاد الشجاعة هذه، وكنقولها وكنعاودها الحمد لله، كنجيبها بكتافي انا، ما كنعول حتى شي واحد وما كيعطيني حتى شي واحد، وهادشي اللي وصلت ليه كله بالفضل ديال سيدي ربي الحبيب. هو صعيب تكوني ام في الغربة زعما، ولكن اي طايحة كنطيحوا وكنوضوا، اي حاجة كنتعلموا منها، راه كنتعلموا من الاخطاء. الحمد لله يا ربي الحبيب، الحمد لله، اللهم لك الحمد، الحمد لله يا ربي. هادشي انا كيفرحني وقسما بالله كنفرح بزاف ملي كنسمع هاد التعاليق كيف هكايا، كنشوف شي ناس تاقوا في القدرات ديالي وما كتهمنيش كاع داك التعليق اللي غيجيني. يمكن يجيك تعليق سلبي او جوج كاع ما ياثروا فيا، والله ما كياثروا فيا، حيت الاكثرية كيجوني ايجابيين، كلهم كيجوني ايجابيين، كيقولوا فاطمة برافو ليلك، فاطمة هكا نبغيوك، وقفت على رجليك، تحديتي كلشي. بصح الحمد لله باش تكوني قوية وتكوني ذكية وتكوني املك في الله قوي ومتوكله على الله، فتا حاجة ما غتفشلك، حتى حاجة. واخا يهضر ليه يهضر، واخا توقف الدنيا كلها توقف في وجهك، صافي تدري داكشي وعارفه اصلا شنو بينك وبين الله، وربي حويك الا كاع مع بنادم مزيان وكيحفظك من كل شر. ايوا خليكم معايا خوتي، غادي نمشيو نتبعوهم. قالك باغا نمشيو للسوق، نمشيو نديهم للسوق، حيت الخالة وفاء باغا تمشي للسوق، عندها شي غرض في السوق، ومن هاد النيت خوتي نتقدى شي حاجة للدار. الحبايب غتكون هذا هو النهاية ديال الفيديو. كنتمنى الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا، وتخلوا لي like وتعليق ديالكم، واي حاجة اي كلمة كتكتبوها في حقي راه كتفرحني بزاف، والله يجعلها تكون في ميزان حسناتكم. اي واحد كيدعي معايا رغم ما شافوش بزاف ديال البنات شحال فرحوا فاش شافوني، تفرح بكم الجنة ونعيمها، حتى انا فرحت بزاف. وقلت لكم الرجوع ديال اليوتيوب راه نتوما اللي خليتوني نرجع، وانتم اللي كتشجعوني، وانتم اللي وقفتوا معايا من اول فاش فتحت القناة، وانتم كلكم ورايا. شكرا لكم بزاف من بعد الفضل ديال الله والفضل ديال العائلة وبزاف ديال الاصدقاء اللي ما ذكرتش كاع الاسماء ديالهم، حتى نتوما راكم بلاصتكم بزاف بزاف غاليين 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 عندي، لا يخطيكم. اي واحد كيخلي تعليق زوين نقول لكم شكرا لكم بزاف. والله اخوتي اللي كلمات الشكر قليله في حقكم. انا اخوتي هذا هو النهار ديالي بسيط، كنشارك معكم القطات الزوينين وكنشارك معكم الحياة ديالي كيفاش هنا في تركيا في اسطنبول، يعني وحده متغربه على الاهل ديالها في بلاد غريب، مكافحة هي والبنية ديالها، والحمد لله. ومعنا ربي الحبيب، كيف ما كنقول لكم ربي الحبيب معنا، ربي يقوينا يا ربي الحبيب ويدنا اللي فيها الخير. ومن بعد اخوتي ما سالينا هنايا، كنت باغا نمشيو للسوق، قالك نمشيو للسوق، ما نمشيو للسوق، ما مشيناش كاع للسوق، ولكن هنا كنت مشيت سخرت لواحد الاخت اللي عزيزه وغاليه بزاف، هي فلسطينية، فكانت خصها شي سخره، مشيت جبتها ليها وجيت. وكانت الطريق بعيدة هنا خوتي، يعني من المدينة اللي انا فيها لواحد المدينة اخرى اللي مده الطريق كانوا ساعتين. ايوا ما رجعت معطلة صافي، ما كملتش كاع معكم الفيديو، ما حطيتش لكم كاع الفيديو، وعاد لحقتي ما حطيته لكم اليوم الاثنين، عاد مونطيتو. وعاد بغيت نلوح في اليوتيوب اخوتي. وشكرا لكم بزاف ودمتم في امن الله وحفظه، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي الحبيب.